هل كل شخير معناته مشكلة في النوم؟ لأن إحنا نقول أن الشخير معناته النوم غالبا يدل على أن ما في جودة في النوم. طبعا درجة الشخير ما في علاقة طردية مباشرة بينها وبين جودة النوم. قد يشخر بعض الأطفال لكن نومهم يكون عادي لدرجة معينة، يعني إذا زاد الشيء عن حده والشخير زاد فممكن يكون هذا مؤشر من مؤشرات الاختناق الليلي أو الاختناق النومي الانسدادي. نعم. فالصورة تكون أكثر واضحة إذا صاحب الشخير انقطاع في النفس أو أصوات ثانية أو العلامات اللي ذكرناها. أما إذا الشخير بنفسه موجود قد يكون مؤشر من مؤشرات ضعف النوم أو ضعف جودة النوم، وقد يكون لا، لكن إذا استمر وتواصل طبعا لابد من استشارة الطبيب.